كاين حتى شي واحد من السلطات ولا من اي واحد ما كيقولش راه واخا يشجعك كاع، واخا ما طيرش غيشجعك وغيشجعك وغيبين لك انه باغي فرح، يبين لك انه فرح. حتى كلشي كيقمعو، كلشي كيقمع، حشومه والله. انا منفعل دابا حاليا، منفعل بزاف، اسمح لي ان شاء الله. ما كايناش شي حاجة عندنا هنا في العالم، في الكون تحطت كاينه، اي حاجة كتكون كيكون la base، كتكون قاعدة كتكون، ولكن خاصها الصقل، خاصها تعاوين، خاصها من يعاونها. ولو كتكون الموهبة ما كتكونش كاملة، كمال لله سبحانه وتعالى، ولكن هذه الموهبة ملي كتكون خاص الناس على الاقل يتيحوا لك الفرصة فين تكون راسك، ولو ما يساعدوكش، غير يتيحوا لك الفرصة، غير ما يوقفوكش، ماشي يوقفك. ماشي ال technicien ملي كنهضر معاه نقول له اودي ها انت، انا راه حاليا باغي باش ندير les essais، كنطلب طلب، كيقول لي حاجة اخرى، هذه حاجة اخرى، هذه حاجة اخرى، بحال كيبغي يسكتني. ملي كنبغي نقول لي زعما هذه راه ما طيرش، حكم عليها، هو حكم عليها لانه technicien، رايه الخاص، عنده حق يتحكم عليها لا بغا، ماشي مشكل. ولكن باش يوقفوني انا ما نديرش les essais لا، وباش يقول لي ان غطيح تقتل واحد ولا غتقتل راسك ولا شي حاجة، هادشي راه ما يمكنش. انا راه ماشي حمق، ماشي حمق غنوصل نطلع بعشوائي ونطيح، راه ما يمكنش. لا خصني يعاونني انا الصراحة. المشروع ديالي هو دابا هو تحط امام الواقع. دابا كلشي الناس ما عرفوا شنو كاين. واش نقول لك، انا بالنسبة لي انا حاليا ضاربه مع السلطات، كله كيجي يقمع بوحدو وكيمشي. هذاك المساندة ديال المركز المغربي لحقوق الانسان واش زعما كونسوليداتك شوية؟ شوية، لان ماشي غير هذوك. فانا اللي فرحني وهو ان الناس كلشي فرح لهذا الانجاز. الناس كيجيو عندي يقول لي ولو ما يطيرش هادشي راح فرحانين. لماذا؟ لان قال لي فكرتي على الاقل درتي واحد الروح جديدة، على الاقل شي حاجة جديدة بانت. الحاجة الجديدة اللي بانت هي ان واحد الشاب فقير بغى يقرا ما لقاش فرص باش يقرا بتاتا لانه فقير. وجدت في الدورة الاولى في الساس لان كيعطيونا ال bulletin، جبت 8.85 والارشيف كاين في زاوية سيد المكي. وما مشيت لا ل bourse لا والو، كنمشي نضرب 25 كيلومتر في النهار ديال البيكالا، وما كانش الطريق وما كان حتى شي حاجة. كنهز البيكالا 3 كيلومتر فوق راسي و7 كنركب عليها هي، فهمتي؟ صافي اسمح لي.